معلش، احنا كلنا استرزقنا من المغرب. انت لما انت كواحد بتطلع الكاميرا، انت لما تنطق اسم المغرب، المغرب ترند. لما تكتب اسم المغرب، المغرب. السلام عليكم الاخوان، قبل ما نكمل هذا الفيديو، ها هما المصريين نوضوها بيناتهم وبداو كيفرشوا في بعضياتهم انهم دوك الفيديوهات اللي كيديروها الاخوان راه غير كيسترزقوا بالمغرب. وانا هذا الشيء كنت déjà هضرت عليه في الفيديوهات اللي سبق. فراه اي واحد كيطلع وكيبدا يدوي على المغرب، لا مصريين لا يمنيين لا خليجيين لا جزائريين لا تونسيين، اي واحد كيف ما بغات تكون الجنسية ديالو، عربي كيدوي على المغرب او لا غير عربي، مني كيدوي على المغرب المرة الاولى الاخوان، وهذا الشيء بان من وراء كاس العالم ديال قطر. مني دووا على المغرب الاخوان، خصكم تعرفوا ان الخوارزميات راه غير الكلمة ديال كلمة مغرب الا نطقت انا في شي فيديو، راه الخوارزميات ديال اليوتيوب ولا ديال اي منصة كتقرا داك الفيديو وكتشوف ان كلمة المغرب طالعه ترند، فكتطلع لك الفيديو ديالك. لهذا الاخوان كنقول لكم عاونوا ولاد بلادكم، بغيو الخير ولاد بلادكم، بارطاجيو ولاد بلادكم. اي واحد داير محتوى بالمغرب ما تبارطاجيوش، راه غير كينافقوا فينا يا الاخوان. وانا اقسم بالله الا كندوي بواحد الحرقة الى هذا الشيء انا déjà دويت عليه و déjà عارفه، راه 100%، ما نقولش لكم انا 99% ولا، وراه كلهم 100%. اي واحد كيدوي على المغرب الا وكيسترزق بالمغرب، اكثرية ديالهم هما المصريين. وحاليا راه واحد اليماني في يوتيوب وفي تيك توك كيدير لايفات على المغرب. واش كتظنوا انه كيدير داكشي حبا في المغرب؟ اقسم بالله ما كيدير داكشي حبا في المغرب، كيدير داكشي حيتاش كيسترزق، حيت راه فلوس صحيحه صاحبي، كيدخلوا فلوس صحيحه باسم المغرب. وحنايا ماشي غندويش على راسي انا، غندوي على بعض المغاربة بطبيعة الحال، ماشي كلشي كيتيقوا اي واحد. انا كنقول لبعض الاخوان باش بنادم ما يقولش ليا كتعمم، كندوي على البعض بطبيعة الحال ونسبه اللي هي قليله، ولكن راه اكثرية ديال المغاربة عايقين بان هاد المصريين او هاد الخليجيين اللي كيدويو علينا كل نهار طالعين في فيديو، كل دقيقة طالع لك فيديو كيدوي على المغرب. دوي على شي حاجة اخرى، علاش كدوي على المغرب؟ راه ما كاينش غير المغرب في الكره الارضية. ولكن الاخوان راه الخوارزميات ديال السوشيال ميديا، غير الكلمة قلت لك الا كانت طالعه ترند كلمة المغرب وانا نطقتها غير في الفيديو ديالي، راه كتقراها وكيتنتشر الفيديو viral، كيمشي viral في الانترنت. واش فهمتوا؟ هادشي كنقول لكم الاخوان، حاولوا تشجعوا ولاد بلادكم، بغيو الخير لولاد بلادكم. واي واحد اجنبي ما كاينش لاش نبقاو عندنا ديك العقدة للاجنبي ونتسناو ان الاجنبي يشكرنا ويقول فينا كلمة زوينة باش حنا نحسوا بواحد ال plaisir وواحد الفرحة. راه قالنا الاجنبي، حنا عارفين راسنا الحمد لله. المغرب ترند. خلينا نكون صرحاء وواضحين، خلينا نكون صرحاء وواضحين. موضوع كاس العالم قطر 2022 وكل ناس كتير عيش، وبما فيهم انا، ما انا بطلع على السوشيال ميديا، فانا باكل عيش من الناس دي. فاسم المغرب وكل ناس كتير عيش، ودي حاجة ما تزعلش. ربنا رزقك من خلال المغرب خير وبركة، ما يزعلش، ده الرزق من عند الله. ولكن الناس دول لهم خير عليك، لازم تعترف بكده. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. دابا هذا الاخوان راه نوضوها بيناتهم، صناع محتوى مصريين، نوضوها بيناتهم وبداو كيفرشوا في بعضياتهم. وشو سبحان الله. فراه هاد الفيديوهات الاخوان انا بغيتهم يتبارطاجاو باش دوك المغاربة الحنان، اي واحد بان لكم طالع كيدير بالمغرب محتوى ما كاينش لاش تدخل عليه وتبقى تتفرج فيه وتطلع عليه ال reach ويربح على ظهرك الفلوس. هو رابح الفلوس وولد بلادك ما تشجعو ما تشجعش. انا ماشي كنقول لكم شجعوني انا، ولكن الا بنت لكم انني كنستاهل خلي معاك abonné، دير معاك j'aime، شجع ولد بلادك على الاقل. حتى انا ملي غنشوف ولد بلادي داير شي محتوى كنشجعو، كندير ليه like، ندير ليه abonné، يعني كنزيد نبغي الخير لولاد بلادي وما كاينش لاش نشجع الاجنبي. فراه ولد بلادي اولى ليا انه يستافد بهذوك الفلوس اللي كيدخلوهم هاد الاجانب. فالناس اللي بتتطاول والمغرب ما بيردش، بعد كام سنة احنا فين والمغرب فين؟ ادي يا عم شوف انت دلوقتي. هادشي اللي كاين الاخوان، كنتمنى تبارطاجيو هاد الفيديو باش بنادم يفيق واحد شوية. وانا هادشي déjà كنت هضرت عليه وعارفهم ان الاغلبية فيهم منافقين.